ارتجت سيارة الفان الكبيرة في ذلك الزمن العتيق في ديسمبر من عام 1949، والتي تقل ركابها إلى وجهتهم عبر مثلث بنينغتون. في الواقع كانت الرحلة مملة تماما. كانت مملة إلى الحد الذي دفع رواد الحافلة إلى تجاذب أطراف الحديث. كان بين الركاب رجل يجلس شارد الذهن متلهفا للعودة إلى دياره. جذب شروده ولهفته انتباه الرجل الذي يجلس بجواره، فسأله عن اسمه وهو يبتسم. أجابه الرجل الغريب: اسمي نيتفورد، جندي سابق بالجيش. وأنت؟ أجاب الرجل: وأنا كايل. وأخذ يتحدث إليه عندما لاحظ بأن نيتفورد الجالس بجواره لم يعد يجيبه، فحانت منه التفاتة ليتساءل عن سبب صمت نيت. عندها اتسعت عيناه في ذهول، فقد اختفى الرجل تماما. والعجيب أن كل أغراضه ما زالت مكانها أسفل كرسيه، حتى ملابسه وكل ما يخصه موجود إلا هو. إنه كمن تبخر واختفى تماما وبلا أدنى تفسير. وهنا التفت كايل إلى راكبي الحافلة وأخذ يصيح وهو يشير إلى الكرسي الفارغ: أين اختفى ذلك الرجل؟ لقد كان هنا ويتحدث معي منذ ثوان. التفت الجميع إلى الكرسي الفارغ بذهول شديد. كلهم رأوه، ولكنه اختفى تماما بغتة ودون أي تفسير. فما الذي حدث للجندي نيتفورد؟ وكيف اختفى أمام أنظارهم جميعا دون أن يروه؟ تابعوا معنا هذه الحلقة حتى النهاية، ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن حوادث الاختفاء الغامضة والتي ذخرت بها ملفات الشرطة كانت تحديا حقيقيا للمحققين. منهم من وجد ضالته بعد بحث مظن، ومنهم من فشل فشلا ذريعا. ولكن كل حوادث الاختفاء كلها بلا استثناء كانت تحوي طرفا للخيط، ما إن يلتقطه المحققين حتى يجدوا سبيلا إلى معرفة القاتل، أو على الأقل مصير الضحية. ولكن في حالتنا هاته نحن نتكلم عن حالات اختفاء من طراز آخر تماما، بلا تفسير أو تسلسل مقنع يجعلك تتصور أو تستنتج ما قد يحدث للضحية. إنه أشبه تماما بما يحدث في مثلث برمودا من حوادث اختفاء غامضة بلا تفسير، ولكنها هذه المرة على اليابسة. وكل هذا الغموض العجيب حدث في بقعة بعينها في الولايات المتحدة الأمريكية، في ولاية فيرمونت، تحديدا في قرية تدعى مثلث بنينغتون. والعالم كله يعلم مدى خطورة هذه المنطقة والتي شبهوها بمثلث برمودا، ولكنه بريء. فجميع حوادث الاختفاءات التي حدثت به لا يوجد أدنى تفسير له من قريب أو من بعيد، حتى تحولت هذه المنطقة إلى منطقة رعب تماما. ومنهم من أسماها بالمنطقة المحرمة بنفس الاسم الذي أطلق على مثلث برمودا. وقد حدثت الكثير من حوادث الاختفاءات والتي أثارت حيرة السلطات إلى أقصى حد، نظرا لتواجد شهود عيان تؤكد اختفاء الضحية بغتة ودون أدنى تفسير من أمام أنظارهم.
من هذه الحوادث ما حدث للجندي نيد فورد، والذي اختفى أمام أنظار راكبي الحافلة وترك كل أغراضه خلفها، ولكن لم يكن هو الضحية الوحيدة، فلهذه المنطقة ضحايا عديدون، ولقد بحثوا في كل مكان في الحافلة بلا جدوى، حتى أنهم فتشوا الطريق افتراضا منهم بأنه قد ألقى بنفسه منها، باعتبار أن كل الأعين التي كانت تنظر إليه قد أصيبت بالعمى المفاجئ، ولكنهم لم يجدوا أي شيء. وما أثار ذهولهم هو أنه ترك أغراضه وملابسه خلفه، وكأنما قد تبخر في الهواء واختفى تماما. منهم على سبيل المثال ما حدث في ديسمبر من عام 1946، وهي حادثة الطالبة بولا ويلدن، والتي كانت تعيش بقرية بينينتون، وكانت تسير بمحاذاة شريط السكة الحديدية ليلا، ولم تكن وحدها، فقد كان خلفها رجل وزوجته يسيران إلى منزلهما أيضا، وكان الجو هادئا تماما، والقمر ينير المكان بضوئه الهادئ، وكانت توجد بالطريق صخرة ضخمة تعيق الرؤية. اختفت خلفها الفتاة بشكل طبيعي في خط سيرها، ولكن الغير الطبيعي هو ما حدث عندما عبر الزوجان هذه الصخرة، وقد فوجئا بأن الفتاة قد اختفت تماما، ولم يتبقى منها إلا أغراضها وبعض الكتب الملقاة على الأرض. وقد بحث الزوجان طويلا بلا جدوى حتى أبلغ الشرطة بما حدث، وتم إرسال فرق للبحث، ولكن دون جدوى. حتى كلاب الحراسة التي اشتمت أغراض الفتاة لم تتحرك خارج النقطة التي اختفت عندها الفتاة. باختصار شديد، كانت الفتاة وكأنما تبخرت، ولم يتبقى منها أي أثر يتتبعوها. وقد كان لدى الزوجين سمعة حسنة، ولم يرتكبوا أي جرائم في حياتهم، ومشهود لهما من الجيران بأنهم من أكثر أهل القرية احتراما وطيبا، وهو ما استبعد تماما الشبهة الجنائية بخصوص اختفاء الفتاة. فما الذي حدث لها؟ وهناك أيضا حادثة الطفل الصغير جيبسون في أكتوبر من عام 1950، ولقد كان في 9 من عمره، وكان يلعب في مزرعة منزل عائلته الفقيرة، والتي كانت مؤلفة من أم أرملة ترعى أبنائها بعد وفاة زوجها. وقد كانت حادثة اختفائه غريبة للغاية، فقد تركته يلهو بالمزرعة الصغيرة، وذهبت لقضاء بعض احتياجاتهم والحاجيات الخاصة بالمنزل، وعندما عادت لم تجد أي أثر للطفل، فقد فتشت عنه في جميع أنحاء المزرعة والمنزل وفي المزارع المجاورة بلا جدوى. انهارت تماما وأخذت تصرخ في رعب شديد، حتى تجمع أهالي القرية، بحثوا في كل مكان بل في كل شبر بلا جدوى. لقد تبخر الطفل تماما، ولم يتبقى منه إلا أغراضه وملابسه. كانت هناك بركة بجوار المزرعة، قالوا بأنه من الممكن أن يكون قد سقط هناك، ولكن سرعان ما تم استبعاد تلك الفرضية بعد أن قامت فرق البحث بتقصي تلك البركة وما حولها، ولم يجدوا أي أثر لأي جثة أو آثار أقدام تؤدي إليها. وجهت شبهة جنائية إلى والدة الطفل، ولكن سرعان ما تم نفيها، لأن الأم لها سيرة حسنة، بالإضافة إلى شهود العيان الذين أثبتوا بأنها كانت معهم في الوقت الذي اختفى فيه الطفل، وهو ما نفى تماما ضلوعها في قتل طفلها، حتى أنهم اشتبهوا في اختطاف الطفل وقتله. ولكن كل تحريات الشرطة باءت بالفشل، وهو ما ترك ملف اختفاء الطفل بلا حل أو تفسير.
ولم يترك خلفه أغراضه وملابسه فحسب، بل ترك علامة استفهام كبيرة بلا حل إلى هذه اللحظة. وكل حوادث الاختفاء التي تم ذكرها منذ بداية الحلقة ما زالت إلى يومنا هذا لغزا بلا حل أو تفسير، بل وهناك الكثير من حالات الاختفاء والتي حدثت في منطقة مثلث بنينتون بالولايات المتحدة الأمريكية، وكلها بلا أي استثناءات لم يتم تفسيرها أو حل لغزها. ولقد تم تسمية منطقة مثلث بنينتون الأمريكية بمثلث برمودا البري، والذي تختفي فيه الضحايا بشكل مباغت وأمام أعين الناس، وهو ما حولها إلى منطقة رعب يخشاها الناس إلى وقتنا هذا. وقد عرف مثلث بنينتون منذ زمن بعيد، لكنها كانت مجرد معرفة عابرة، فلم تكن هناك بعد أي حوادث أو ظواهر قد حدثت في هذا المكان قبل أن يتم توثيقها، وهو ما يشير إلى أن تاريخ ذلك المثلث الرهيب يعود إلى ما قبل عام 1900، وقبل أن يتم توثيق ما يحدث هناك. وبمجرد ما إن تم توثيق حوادث الاختفاء فيها حتى اكتسبت تلك المنطقة شهرة بالغة، وكل الضحايا كانوا يختفون ويتركون خلفهم أغراضهم الشخصية وملابسهم، وهو ما زاد من تعقيد اللغز الذي يحيط بتلك المنطقة وحقيقة ما حدث للضحايا المختفين. وإلى الآن ما تزال هناك لافتات تحذر من تلك المنطقة، حتى أن العديد من الناس يحملون كاميراتهم الشخصية في وضع تسجيل الفيديو حتى توثق ما يحدث لهم إذا ما اختفوا بغتة، مثلهم مثل الكثير من الضحايا قبلهم. فما هو رأيك بحقيقة مثلث بنينتون الواقع بالولايات المتحدة الأمريكية؟ هل تفسر ما حدث للضحايا بأنه من الماورائيات الغير مفسرة، والتي حاول الكثير من المحققين تفسيرها بلا جدوى، أم أنها مجرد جرائم نفذت ببراعة شديدة وقتها بالرغم من وجود شهود عيان أثبتوا العكس تماما؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة ملفات مجهولة. عزيزي متابع ملفات مجهولة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء.